انا اخويا صاحب مشال انا اخويا اخويا شد الدوله لا هنا انا نتمنهم الله يحلوا لنا حدودنا ونشرب حالنا قالوا لنا امر ملكي ما نقدروش نقولوا لا حاتم بعد المواطنين والمواطنات ونشوفوا اين الوجه اين الوجه شعبك جاي يبيع وشعبك جاي يموت وحسب الله ونعم الوكيل بهذا القياد وما تزعم تكريم بعد ترك شربتونا يلا انت الصوت فهضرتي انقطع الصوت اسمح لي يا مهدي الله